بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد لعمل شروحات الخرسانة والتربة. أدعوكم أنكم تزورونا على اليوتيوب أو على صفحتنا على الفيسبوك بأنك أنت تكتب في محرك البحث في جوجل أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأرجو من حضراتكم التعليق وإبداء الرأي، وأتمنى من ربنا سبحانه وتعالى إن اللي إحنا بنعمله دوت إن شاء الله ينول رضاكم، وأشكركم لمتابعتنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده إن شاء الله هنتكلم على سلسلة اختبارات إحنا كنا عملناها قبل كده دوت، وهي إن إحنا إزاي هنتعلم نوقع حسابات أي اختبار الراجل الفني بيعمله. فانا مش عايزك تبقى فني انك انت مجرد آلة بس انك انت تعمل الاختبار وتنفذه وخلاص. عملنا كذا حلقة قبل كده اهوت، فالنهارده ان شاء الله هنتكلم على ازاي توقع حسابات الصندوقون. انك انت راجل عملت صندوقون في الموقع تحت وعملت الاختبار كامل، وطبعا الكمال لوحده، وهترجع المعمل اللي انت متعود عليه قبل الفيديو ده ان شاء الله، انك انت بتروح مدي بتوزن انت كيس التربه بتاعك، وبتوزن الرمل الراجعه معاك من اللي انت اخدتها معاك في الموقع، وتدي البيانات للراجل المشرف اللي معاك في المعمل او الراجل المباشر ليك في المعمل، وهو بيحسب وبيطلع التقرير. احنا اتفقنا ان احنا ان شاء الله انا هنطور من بعض ان شاء الله، ونتعلم ازاي نحسب الاختبار كامل، نوقع الحساب بتاعته بحيث تدي التقرير كامل للمدير بتاعك. قبل كده عملنا اختبار الصندوقون في فيديو قبل كده اول، وان شاء الله هتلاقي الروابط تحت في الوصف، صندوق الوصف تحت. هتشوف انت الفيديو دوت الاختبار بيتعمل ازاي، وده اجراء طبعا انت بسم الله ما شاء الله دلوقتي بقيت بروفيشنال فيه. فاحنا دلوقتي هنتعلم مع بعض او هنعرف مع بعض ازاي نعمل الحسابات. احنا هنجيب ورقه اكسل او شيت اكسل كده دوت، هنفتحه مع بعض وهنحاول نوضح الكلام المكتوب في الشيت. والشيت ده عباره عن ايه، وازاي الارقام والداتا هتدخلها، وهتطلع الحسابات كامله ان شاء الله. الفورمه دي زي ما بقول كل مره هتلاقيها فورمه نشطه فيها معادلات معموله وكل حاجه، انك انت تدخل ارقام، وبطلب منك بس انك انت تحاول تبص في الشيت كويس وتعرف المعادلات ديت معموله ازاي، وتحاول انت تطبقها بنفسك. وان شاء الله الاختبار ده بنعمله ان شاء الله، نفتح الشيت مع بعض كده اهوت. هتمسك حضرتك ورقه وقلم وتحسب معايا، عشان لو كان في اي خطا احنا اخطانا فيه. الثوابت اللي عندك لازم تكون معلومه، هو كثافه الرمله اللي انت هتشتغل بيها. المعلومه الثانيه اللي انت لازم تكون عارفها هي وزن الرمله اللي انت عبيتها في الازازه او في الجار ونزلت بيه الموقع. المعلومه الثالثه وهي حجم المخروط بتاع جهاز الصندوقون بيشيل قد ايه رمله، عشان طبعا ده هيبقى تبع جزء الرمله اللي في الازازه راجع. خد بالك من دي عشان هنحسبها ازاي ونطلع وزن الرمله الصافي نزل في الحفره. والحاجه اللي بعد كده يكون عندك معلومات الجاما دراي او الاقصى كثافه للتربه وهو اختبار البروكتور اللي انت عملته في المعمل، سواء كان بروكتور او اختبار اللي هو ريلاتيف دينستي. لازم يكون عندك الثابت دوت، بالاضافه لمحتوى الرطوبه للميه، عشان ما ممكن راجل محترم تعمل الصندوقون وكل حاجه ويديك نتيجه، لكن ممكن الصندوقون يكون ساقط ميه. طبعا ده وارد. ليه؟ لان هو مثلا انت مديله بتقول للراجل في الموقع ان التربه دي هتتحقق الهدف المطلوب منها في درجه دمك معينه لما تحقق درجه ميه، نسبه ميه قد كده. فانت الميه عندك بتاعت البروكتور وليكن سي مثلا التربه اللي عندك جايبه ميه بتحتاج ميه 6.5% او 7% عشان تحقق اعلى درجه دمك. الكود وان شاء الله هتلاقي الكود برده تحت في الوصف، وادي رقم الكود هو مكتوب اهو برده اللي احنا بنتكلم من خلاله، انك انت ترجع له وتقراه عشان لو كان في اي خطا ترجع له. بيقول لك ان الميه ديت تكون مناسبه لو كانت زائد او ناقص 2% من الميه اللي انت مديها. يعني هو لو شغال ميه، لو انت الميه البروكتور بتاعتك مديك 7%، يبقى الموقع معاه لغايه 9 ومعاه لغايه 5. يعني من 5 ل 9 الميه تعتبر مناسبه وكويسه ان هي تحقق عندها الدم. لكن لو زادت عن كده هتبقى التربه مليانه بالميه ويحصل لها نظام سوسته وحاجات من دي ممكن تحسوها لما تيجي تديروا بعض المواقع، تيجي تمشي على التربه تلاقيها عامله زي السوسته كده، يعني فيها ميه زياده. ولو كانت ميه اقل من كده هتلاقي ان انت بتدمج ومفيش حاجه بتعمل تراب ما بين الحبوبات وبعضها.
يعني الناعم مفيش حاجه بتخليه التصاقات في بعضها، فالميه قليله فتبص تلاقيها تعمل فيلير. فيلير يعني ايه؟ ان العينه التربه تلاقيها بتعمل شروخ. نشوف مع بعض احنا الحسابات ازاي. فان شاء الله بعد الفيديو ان شاء الله هتلاقي نفسك انت ماسك ورقه وقلم وبتحسب الشيت لوحدك، وانت حط ارقام افتراضيه وطبق الشيت وشوف الدنيا هتبقى عامله معاك ازاي. نبدا على بركه الله نطبق الحسابات مع بعض. نبدا على بركه الله دلوقتي نفتح الشيت الاكسل اللي انا قلت عليه، وارجو ان حضرتك برضو تمسك ورقه وقلم كده ونحسب مع بعض الارقام، وانت ممكن تحط ارقام من عندك وتطبق اللي احنا هنعمله وتشوف النتيجه عامله عندك ايه. اولا عشان تقدر تخش على الشيت دوت هوضح لك الشيت ده عباره عن ايه لو انت هتشتغل عليه، وانا هسيب لك الشيت دوت في الوصف تحت، ممكن تحمله وتشتغل عليه لو انت الشيت دوت مريحك وهيبقى كويس ان شاء الله. هنا التقرير معانا دوت متقسم لثلاث اجزاء. الجزء الاولاني بيتكلم على الداتا كلها، يعني اول حاجه بيتكلم على المواصفه اللي انا شغال بيها، بحيث ايه يبقى مرجع الاستشاري اللي بيراقب عليا في الشغل بتاعي ان انا شغال من المواصفه اللي هي الاس ام دي 1556 ورقم مكتوب فوق، وادي برضو الكود بتاعها عليه علامه هو برضو ممكن تقراه برضو وهحطه لك برضو في الوصف تحت. الجزء الثاني بيتكلم على البيانات بتاعه التقرير، والجزء الثاني دوت اللي هو بيتكلم على محتوى الرطوبه اللي في العينه، انك انت بتجيب العينه من الموقع بتعمل لها موشن كونتنت. والجزء الاخير ده بيتكلم على الكثافات، سواء الكثافه الجافه او الكثافه الرطبه، وفي نفس الوقت بجيب الحجم واقدر احكم على العينه هنا في الجزئيه ديت هل هي ناجحه ولا ساقطه. طيب علشان اشتغل في التقرير دوت لازم يكون عندي ثوابت. اي اختبار في الدنيا فيه ثوابت او معطيات لازم اكون عارفها من الاول. ايه هي المعطيات ديت؟ اهي مكتوبه قدام حضرتك. اول حاجه لازم يكون عندي معلوميه بكثافه التربه اللي انا هعملها الاختبار ده، لان العين الطبقات ديت قبل ما تشتغلوا كل حاجه جابوا ماتيريال شونوه، جبت منه عينه عملت منها البروكتور او عملت السي بي ار، والبروكتور سواء كان معدل او قياسي لازم اكون عارف بتتحقق اقصى كثافه عند كام، اللي بنقول عليها اللي هو الجاما درايف بتاعت العينه ديت اللي انا بقارن بيها الشغل في الموقع. دي اول بند. البند الثاني لازم اكون عارف محتوى الرطوبه للعينه ديت، العينه دي بتحقق رطوبه عند كام. يعني انا لما عملت البروكتور بيبقى في ميه قياسيه بتاعتها اللي بيقولوا عليها الاو ام سي او الاوبتيمم مونشر كونتنت، الميه القياسيه بتاعت العينه ديت اللي بتحقق عندها الكثافه ال 100%. دي تاني حاجه. وانا عندي في الحاله ديت الميه زي ما الاكواد كلها قالت واتفقوا عليها ان هي زائد او ناقص 2% من كميه الميه اللي هي محققه الجاما درايف بتاعتها. الحاجه الثالثه اللي لازم اكون عارفها وهي وزن الرمله اللي انا نزلت بيها الموقع. انا لما جيت اخد في الجهاز اخدت ازازه معايا فيها كميه رمله، الرمله دي لازم اكون عارف معلوميتها. ده ثالث حاجه لازم اكون عارفها. الحاجه الرابعه اللي لازم اكون عارفها حجم المخروط. حجم المخروط بيملى كام، يعني اللي هو القمع ده اللي احنا شايفينه في الفيديو دوت اللي عملناه قبل كده، وريت ترجعوا له برده لما عملنا له المعايره بتاعته او الكاليبريشن بتاعه، كان بيملى المخروط دوت رمل قد. الحاجه اللي بعد كده وهي الرمله اللي انا عملتها وشغال بيها ديت، طبعا عامل لها كثافه، عامل لها يونت ويت، فلازم برضو اكون عارف اليونت ويت بتاع الرمله. بعد كده اخر جزئيه وجبت النتيجه وكل حاجه، هحكم على العينه ازاي ناجحه ولا ساقطه في حدود للنجاح. يعني التربه اللي انا بردمها ديت او الراجل بيردمها في الموقع دوت احنا بنقول له هتحقق نجاح عند كام في الميه، عند 70%، عند 80%، عند 90%، عند 95%. وفي بعض نقاط الدمج بتتم وما يتمش قبول النجاح بتاعها الا لما تحقق 100%، وده غالبا بيكون في مهابط المطارات، غالبا لازم تكون 100% من الكثافه الجافه اللي انت عاملها. ده فكرة عن الشيت. طب هناخد الشيت ده جزء، نكتب مع بعض يا جماعة بالله عليكم. هاجي هنا أول بند هلاقي هنا التاريخ، أكتب التاريخ اللي أنا عملت فيه الاختبار، وليكن مثلا 25/7/2021. الحاجة اللي بعد كده هقول الاختبار اتعمل الساعة كام، وليكن الساعة 12 مثلا. يعني اللوكيشن، المكان اللي انت عامل فيه الاختبار ده، المكان بيسموه اسماء، في مكان اسمه محمد، مكان اسمه علي، مكان مش عارف بجانب ايه، جانب بيتكتب بالتفصيل عشان تقدر ترجع للعينه. التربه اللي انت بتختبرها دي نوعها ايه؟ هل تربه زلطيه؟ هل رمله؟ هل سويل عادي؟ هل فهنقول مثلا نفترض ان هي مثلا سويل، مجرد اسم يعني انا بسميه كده، يبقى التربه ديت نوعها سويل. الاريا اللي انت شغال بيها، الاريا يعني مثلا لما تيجي تشتغل في الطرق
تبص تلاقي عشان الطريق بيكون طويل بيسموها قطاعات، مثلا اريا A، اريا B، اريا C، اريا D، اريا محمد، اريا علي، بيسموها اسم. طيب نيجي للجزئيه اللي على اليمين دي، اللاب ريفرنس. اللاب ريفرنس اللي هو المسلسل بتاعك. احنا مثلا انا مثلا في الشغل بتاعنا كل ما نيجي نشتغل تربه بسميها SO مثلا وليكن 001 رقم العينه ديت، رقم الطبقه. طب هي بيردم طبقات، دي الطبقه الاولى او الطبقه الثانيه، فيرست سكند ثيرد، ايا كان رقم الطبقه اللي انت بتعمله. هنا بقى الحاجات اللي انا بقول عليها لازم تكون حضرتك عارفها تماما قبل ما تشتغل في التقرير. ما تعملش الاختبار في الموقع وتيجي تدي لزميلك يحسبه كل حاجه وانت قاعد كده تبص عليه وخلاص. لا، انا هعمل لك الطريقه ديت انك انت هتطبق الاختبار كما قلت، وانا هترجم لك الحاجات دي واكتبها لك دلوقتي على الشاشه. وبس انت كبر الريزوليوشن بتاع الشاشه عشان تشوف الكتابه كويس. انا هطبق ده على عينه انا عملتها فعليا على الاختبار بتاعي. الاختبار بتاعي لما جيت اشتغل عملت وزن المخروط. الوزن المخروط كان عندي عامل 1448 جرام، يعني بيملى المخروط دوت 1448. وكنت عامل كثافه للرمله، الرمله كانت عندي عامله 1.472. طبعا الكثافه دي ليها علاقه بالوزن دي، ما كل ما دي هتكبر كل ما دي هتختلف، كل ما دي هتنعم دي هتزيد وهكذا. هنا في جزئيه بتاعت الاليفيشن اللي هو اللير، اللي هو من كام منسوب من كام لكام، وليكن هو كان بادئ منسوب 15 لغايه منسوب كام؟ لغايه مثلا منسوب 15 20، يبقى هو رادم 20 سم في الطبقه دي اول جزئيه اتمنى ان تكون واضحه، ودي انت تكتبها بطريقتك زي ما انت عايز. هاجي بقى للجزئيه الثانيه اللي بتهمني جدا بقى، اللي هو الشغل بتاعنا بتاع الاختبار بتاع محتوى الرطوبه. الراجل لما رجع من الموقع جاب العينه من الحفره اللي هي ناتج الحفر، وفي الحاله بتاعتنا ديت كانت وزن التربه اللي هو جابها من الحفر كانت عامله 4 كيلو 62. يا ريت يا جماعه نكتب مع بعض عشان لو في خطا ولا حاجه نقدر نصلحه، وردوا عليا في الكومنتات عشان نقدر نصلح الخطا ده. كان جايب 4 كيلو 0.62، 4 كيلو 62 جرام. اخذ من العينه ديت جزء صغير عمل له منشار كونتنت، هو محتوى الرطوبه اللي هو بالانجليزي اهو كان اللي هو الطبق زائد وزن العينه. ما هي مكتوبه بالعربي اهيت، العينه لما وزنها بالطبق يبقى لازم يكون عنده معلوميه وزن الطبق. هو اخذ 458 جرام، 458 جرام و4 من 10. طبعا حطها في الفرن وجففها لغايه ما سبت الوزن بقت 407 جرام. طب هنا وزن الطبق لازم يكون عنده معلوم، يبقى حط وزن الطبق 300 جرام. طيب وزن الميه هيجي نتيجه ايه؟ وزن العينه الرطبه بعد ما جفت اوتوماتيك معروفه يعني طبعا، فانا مش عايز اطول في دي عشان احنا عملنا لها فيديو قبل كده وفي ناس مستبسطه الامور ده. ايه الراجل بيتكلم فيه ده؟ انا بكلم الراجل لسه ما يعرفش يا اخوانا طريقه الحسابات، وانا عايز نعرف زي بعض الحاجه. فالراجل اللي عارف الحاجه كلها ما يستبسطش الكلام قوي، لان ده بعض الكلام بيكون صعب على بعض الناس اللي هي مش ملمه بالموضوع. هنا الراجل بيقول لي نت ويت اوف دراي سامبل، وزن العينه جافه من غير الطبق بعد ما جففها. يبقى المنطق بيقول ان انا هجيبها نتيجه ان انا هطرح وزن العينه جافه ناقص ال 300. لو احنا طرحنا 440 جرام فاصل 7 وطرحت منها ال 300 جرام اللي هي وزن الطبق هلاقيها عامله لي 140 جرام و7 من 10. 140 جرام و7 من 10. طب هجيب محتوى الرطوبه ازاي؟ برضه ممكن نرجع الفيديو ولكن هقولها تاني. المنشر كونتنت او محتوى الرطوبه قال لك ايه؟ وزن الميه او وزن الفرق في بين العينه الرطبه والعينه جافه على وزن العينه جافه. ابوس ايديكم. المنشر كونتنت يا اخوانا بيجي نتيجه وزن الميه على وزن العينه جافه. في ناس لغايه دلوقتي بتحسبها او بتقسمها على وزن العينه رطبه. ابوس ايديكم، الكود اللي بيقول مش انا اللي بيقول، الكود اللي بيقول وزن الميه او الفرق في الوزن على وزن العينه جافه وليس وزن العينه رطبه. ابوس ايديكم على مسؤوليتي، مش انا مسؤوليتي ايه، ده الكود اللي بيقول. لو احنا قسمنا 9 جرام و7 من 10 على 140.7 اللي هي عامله 6.9 في
يبقى يبقى موشر كونتنت بتاع العينه ديت عامل 6.9 جرام. نيجي بقى للجزئيه الاهم، بس قبل ما اخش فيها، هي لو تاخد بالك هنا عامله 6.9 والميه القياسيه بتاعت البروكتور عامله 6.2. ده معنى كده ان الراجل ده شغال كما انزل، يعني شغال بالضبط. احنا قلنا الميه دي زائد او ناقص 2، يعني معاه لغايه 8 و2 لو ينزل تحت لغايه 4 و2، ومع ذلك هو جايب يعتبر 7%. طيب الجزئيه الاهم بقى، كبر دي شويه كده، الجزئيه الاهم بقى اللي بتهمنا احنا كلنا بقى كمعامل بقى، ده كل الجزئيه بتتكلم عن الرمله. تمام، محتوى الرمله بيتكلم على حاجه بيفور تيست قبل ما يشتغل. يعني هو لما وزن الجار او الازازه ونزل يشتغل، كانت وزن الرمله معاه قد ايه؟ وزن الرمله في الحاله ديت كان 6 كيلو. اخذ رمله ونزل بيها الموقع 6 كيلو. طيب هنا افتر تيست بعد ما اختبروا كل حاجه، طب هو عمل حفره ونزل فتح المخروط ونزل رمله، فضل رمله في الازازه. الرمله اللي رجع بيها من ال 6 كيلو كانت عامله كام؟ كانت عامله 1603 جرام. 1603. ماشي، ايه المشكله في ده كله؟ خلي بالك دي ثوابت برضه، دي كلها ثوابت ما دخلناش في الحسابات لسه. طيب بقول لك وزن اوف ساند ان هول، وزن الرمله اللي نزل في الحفره. طب هجيبه ازاي؟ ادي المعدة اهيت ومكتوب بالعربي قدام حضراتكم. هتيجي نتيجه عندنا طريقتين. هقول ال 6 كيلو يا جماعه، يا ريت نكتب 6 كيلو ناقص 1603، تمام، ناقص ايه؟ وحجم المخروط او وزن المخروط اللي هو 1448. يبقى اقول 6 كيلو ناقص 1603 وانقص منهم 1448. ماشي. طب ايه المشكله؟ في طريقه ثانيه، ان انا اقول 1448 زائد 1603 وانقصهم من ال 6 كيلو. ادي عندك طريقتين، اعمل اي طريقتين دلوقتي وانا معاك الاله الحاسبه، احسب وشوف هتطلع كام. هتلاقيها عامله 2949 جرام. 2909 يعني 2 كيلو 949 جرام. ديت الرمله اللي وقعت في الحفره او اللي نزل جوه الحفره. من خلالها هقدر اجيب الحجم، اجيب حجم الحفره. فوليوم اوف هول، حجم الحفره، حجم الحفره مكتوبه بالعربي قدام منكم، وادي الشيت بالانجليزي. لو عايز ترجمه انت تشتغل بالعربي زي ما انت عايز. هيجي ازاي؟ هو الراجل حتى كلام في المعادله الاس، ايه الاس ديت؟ طب ما نرجع الاس دي نشوفها. هبص الاقي الاس اهي اللي هي الرمله اللي فاضله، يعني كميه الرمله اللي انا قدرت اجيبها ونزلت جوه الحفره، لان الكثافه بتساوي وزن على حجم. طب الحجم بيساوي ايه؟ الوزن على الكثافه، العكس بتاعها. ادي الوزن اللي هو 2949، هقسمها على ايه؟ قال لي اقسمها على كثافه الرمله. ادي كثافه الرمله اللي هي 1.472. يبقى هقول وزن الرمله اللي نزلت جوه الحفره اللي هي 2949، هقسمها على كثافه الرمله. هاجي احسبها الاقيها عامله لي 2003 سنتيمتر مكعب. يبقى ديت الفوليوم بالسنتيمتر يا جماعه. يبقى حجم الحفره عندي. طيب هعرف ازاي ان الحجم دوت؟ ابص على الكود، قال لي مديني حدود للاحجام على حسب السايز بتاع الماتيريال اللي الراجل رادم بيه. يعني ما ناخدش الامور اعتباطا يا جماعه، لازم برضه، ما هو الفن بيبان ازاي؟ من اسلوبه في التعامل مع عينه التربه. الخطوه اللي بعد كده ان انا هجيب كثافه التربه مشبعه. هجيب كثافه التربه وهي مشبعه. طب هتيجي ازاي؟ قال لي وزن التربه على الحجم. ما الكثافه بتساوي ايه؟ وزن على حجم. طب فين الوزن؟ ادي الوزن بتاعي وهي عينه التربه اللي الراجل جاء طلعها من الحفره، وهي 4 كيلو 0.62. هيقسم 4 كيلو 0.62 على 2003 جرام، هتعمل لي 2.028. تمام. دي بقى يا جماعه بالسنتيمتر، بالجرام على السنتيمتر. ناخد بالنا من الوحدات يا جماعه. طب دي الكثافه الرطبه، انا عايز اجيب الكثافه الجافه اللي بتهمني بقى عشان اقارنها بايه؟ بالبروكتور اللي عندي. الكثافه الجافه هتيجي ازاي؟ ناخد بالنا من دي يا جماعه، مكتوبه بالعربي اهيت. بيقول الكثافه الرطبه اهي، الكثافه الرطبه اللي هي
0.28 على المونشر كونتنت زائد 100. المونشر كونتنت زائد 100 في المية هيديني الكثافة الجافة للتربة. هتحسبها حضرتك هتلاقيها عاملة 897 ديت الكثافة الجافة للعينة. كل ده ماشي، ايه المشكلة؟ طيب عايز اعرف البروكتور عامل كام، ناجح ولا ساقط؟ اقول اسف، اشوف طبقة الدم ناجح ولا ساقط، راجع من اتصل عليا ناجح ولا ساقط، ناجح ولا ساقط. هاجي هنا احسبها. بتيجي ازاي؟ الكثافة الجافة على الكثافة الجافة في الموقع على الكثافة الجافة في المعمل اللي هو على بروكتور. طب بروكتور عامل عندي كام؟ عامل 1.918. ده البروكتور بتاعي. لو انا قسمت 1.897 على 1.918، خد بالك من الرقم ده، هلاقيها عامله لي 98.9%. طيب هي ناجحه ولا ساقطه كده؟ هي ناجحه ولا ساقطه؟ طب هعرف ازاي ان الحدود بتاعه النجاح؟ هو هنا بيقول لك سبيسيفايد اتشيفد، يعني ايه حدود النجاح بتاعتها عشان اقول له ناجحه ولا ساقطه. قال لي النجاح، نسبه النجاح بتاعه العينه ديت من 95%. طب هي عامله 98%، يعني طلعت 99%، وهي مطلوب لها 95، هي كده ناجحه. وادي كلمه اوكي، واقول له تمام كده العينه بتاعتك ناجحه. دي كانت فكره عن طريقه حساباتها وكل حاجه. طيب انا هدي لك شيت بقى، اهو الشيت ده هسيبه لك في الوصف تحت. كل اللي هتعمله حضرتك ان انت هتدخل الارقام بس، هتدخل الارقام بتاعه الاختبار بس، ودي هديه مني لكل زمايلي المتابعين الفنيين. طيب طب انا اشوفها الفورمه دي نشطه ولا مش نشطه. طيب اكتب هنا كده، لا ادخل الداتا الاول طبعا اللي هي 1.44. شوف هتحسب ولا مش هتحسب لوحدها. والكثافه بتاعه الرمله 1.472. هو احنا قلنا جايب رمله كام اللي رجع بيها التربه، اللي رجع بيها من الحفره، اللهم ذكرني، كانت عامله 4 كيلو 0.62 وزن. دي وزن التربه اللي راجعه من الحفره، خد بالك هتحسب لوحدها. طب هو اخذ مونشر كونتنت، الراجل اخذ كام؟ نحسبها 450.4. بعد ما جاي في بقت كام؟ بقت 440.7. طب وزن الطبقه كان كام؟ كان 300 جرام. هلاقيها تحسب اوتوماتيك بيت، النتيجه طالعه 6.9% مونشر كونتنت. طيب الجزء الثاني كان هو نادي برمله كام؟ كان نادي برمله 6 كيلو. طب ماشي، رجع برمله كام معاه من لما رجع من الموقع؟ كانت 1603. اجي ابص الاقي العينه اتحسبت لوحدها اوتوماتيك. طب ما جاتش ليه؟ لان انا ما دخلتش الجاما دراي. ادخل الجاما دراي بتاعتي اللي هي 1.918، الاقيها عامله لي 98.9%. وكده النتيجه ناجحه قدام مني. ده الشيت ده اسيبه لحضرتك تحت في صندوق الوصف، تشتغل عليه وكل حاجه، وانت عايز تعدي عليه عدي، ما فيش اي مشكله، انا مش قافل الفورمولات. ودي كانت فكره بسيطه عن ازاي ان اعلمك انت كراجل فني انك انت تحسب. لان انا احتكيت ببعض الناس شغالين معايا، ابص الاقي الراجل نازل لابس الخوذه ولابس الفيست ما شاء الله، ونازل والجوانت والنضاره ونازل ويعمل الصندوقون ويجيبه كما انزل، والاقيه في الاخر يديه لحد تاني يحسبه. انا مش عايزك تقف عند الحد دوت، لا انا عايزك تتعلم وتعرف الطريقه. واسالكم الدعاء بس. كده احنا شفنا الحسابات بالتفصيل الممل، التفصيل الممل بمعنى اصح. فارجو انكم تطولوا بالكم معايا في الحلقات ديت. انا بحاول اكلم زميلي الفني ان انا عايزين نطور من بعض، مش اطوره لا، لان انا مش احسن من هو، احسن مني بكتير. عايزين نطور من بعض ونوصل لمرحله اعلى من ان احنا تكون فني، تبقى فني بروفيشنال، ممكن تبقى سينيور، بعد سينيور تبقى راجل ما شاء الله مشرف معمل، سوبرفايزر بقد الدنيا، وربنا يكرمك ان شاء الله. فبسال ربنا سبحانه وتعالى ان انا اكون وفقت في شويه الكلام دولت، وبسالكم الدعاء واشكركم لحسن متابعتكم. وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد بربري لعمل شروحات الخرسانه والتربه، واتمنى اني اكون وفقت، وارجو منكم التعليق، وما تنسوش متابعتنا على اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك، وكمان متابعتنا على التليجرام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.